السلام عليكم ورحمة الله. حنا جبنا لكم هاد البقعة، بقعة ديال الفيلا 200 mètres carrés deux faces اللي كتواجد في فيلات حي مولاي رشيد. كما كتشوفوا هذه هي البقعة ديال الفيلا، فيها 200 mètres carrés، موقع ممتاز، جات قريبة للشارع. هنايا عندنا البقعة ديال الفيلا كما كتشوفوا، ها هو الشارع اللي عندنا هنايا، يعني غنوريكم حتى الشارع فين جات البقعة. يعني جات في موقع قريب في حي الفيلات ديال حي مولاي رشيد. هنا عندنا كما تشوفوا في الصورة الشارع الرئيسي ديال طريق الكارة، يعني جات على الشارع. هذا الشارع ها هو كما كتشوفوا في الصورة، هذا هو الشارع ديال طريق الكارة. المهم كتدخل مع طريق الكارة كما كتشوف في الصورة، ها هو الشارع كتدخل من هنا مع طريق الكارة. الشوكة، البقعة الأولى شوكة، والبقعة هي هذه هي الثانية، يعني جات قريبة، بقعة ممتازة 200 mètres carrés. حتى الرخصة ديال البناء راه كاينة ديالها، ها هي البقعة كما كتشوفوا في الصورة، بقعة ممتازة. كتبنا فيها 110 mètres carrés اللي كتبنا فيها، اللي كتبني في البقعة كتبنا فيها 110 mètres carrés اللي كتبنا. جات الموقع ديالها هنايا الشارع، ها هي البقعة ديالنا هي هذه كما كتشوفوا في الصورة، بقعة ممتازة فيلات حي مولاي رشيد.